لو بتعاني من الام او مشاكل في الرقبه، في الكتف، في الظهر، في الحوض او حتى في الركبه، ففي الفيديو ان شاء الله هبدا اعلمك افضل 5 تمرينات اطاله او استرتشات على الاطلاق في الحياه عشان تبدا تعالج الام ومشاكل المناطق دي كلها. ولو انت حتى مش بتعاني من الالم ده دلوقتي وعملت الاسترتشات دي، فانت بتحمي نفسك من المشاكل اللي بتحصل في المناطق دي كلها، اللي هي من اكتر المشاكل اللي بتأرق علينا حياتنا. فيديو مهم جدا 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 ان شاء الله. يلا بينا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. معاكم دكتور حازم طارق، دكتور علاج طبيعي وسيرتيفايد بيرسونال ترينر من امريكا. للاسف المجتمع اللي احنا فيه نتيجه الجلوس لفترات طويله والحاجات الغلط اللي بنعملها، حتى التمرين يا جماعه الناس بتتمرن بطريقه غلط، بيحصل لنا مشاكل حدث بقى ولا حرج. في الرقبه ماشي، في الظهر ماشي، في الركبه، في الكتف اسال مجرب. ده في الغالب ان احنا دايما لو حتى بنتمرن بنهتم بتقويه العضلات، مش بنهتم بمرونتها. يعني زي ما العضله مهم جدا انها تكون قويه، ولما تكون قويه بتحمي المفصل اللي هي فيه، على قد برضه لو القوه دي زادت عن حدها بدون اي مرونه او استطاله في العضلات بتبدا تقفش، تبدا تاخد المفاصل في اوضاع غلط، وبالتالي تتسبب لنا في الم. فيلا بينا دلوقتي باختصار نعرف افضل 5 استرتشات على الاطلاق. الفيديو اللي انتوا طلبتوه مني كتير جدا بشيء من الاختصار، واكيد لازم تشار الفيديو ده عشان توريه للناس كلها يا جماعه عشان تبدا تحميهم من المشاكل دي. ولو حابين اكلمكم عن كل استرتش في اللي هنبدا نقولهم دلوقتي بنوع من الاستفاضه، وليه فعلا هو ينضم لقائمه الافضل على الاطلاق، عرفوني تحت في التعليقات. اول استرتش على الاطلاق لعضلات الرقبه، اللي الرقبه مصدعانا وعامله لنا مشاكل ورقبتنا بتوجعنا على طول. كم مره شفت واحد ماسك الموبايل بالشكل ده وعمال مقتب بالمنظر ده وعامل بالطريقه دي؟ مع الوقت ايه اللي هيحصل؟ رقبته هتتاخد لقدام، تعمل لنا الوضع اللي بنسميه الفورورد هيد بوستشر، الرقبه باصه لقدام. ده غلط، احنا محتاجين نرجعها كده. باصه الرقبه لقدام دي احد الحاجات او العضلات الخبيثه جدا اللي بتعمل لنا المشكله دي، وهي عضلات الترابيز. هنعمل استرتش لعضلات الترابيز بالشكل اللي احنا شايفينه. هتبدا تقعد على الكرسي بالشكل ده، تثبت ايدك تحت فخدك او تمسك الكرسي من تحت بحيث انت تبقى مثبت الكتف كويس قوي، تبص الناحيه الثانيه وبعدين تبص لتحت، وبايدك الثانيه اللي هي معاكسه تقوم ماسك دماغك من فوق بالشكل ده وتزقها لتحت بالمنظر اللي انت شايفه. بتثبت في الوضع ده لمده 30 ثانيه وتكرره 4 مرات. تاني استرتش العضله يعني كنت بحبها، بس يعني خلاص ما بقاش ما بيننا عمار من بعد الاصابه بتاعت الكتف، وهي عضلات الماجانوس او عضلات اللاتيسمس دورساي. العضلات دي للاسف بتاخد الكتف في وضع لفه كده بنسميه الانترنال روتيشن، اللي هو الوضع اصلا اللي بيحصل نتيجه وانت ماسك الموبايل بتبقى مقتب. فتخيل كمان لما انت تروح تقوي العضله دي اللي هو بتزود الوضع ده اكتر، الامر اللي بيؤدي لانحشار اوتار الكتف، الامر اللي بيحصل كتير جدا جدا لناس كتير جدا، وللاسف اختبرتها بطريقه شخصيه. ازاي نعمل تمرين اطاله للعضله دي؟ هو تمرين صعب فركز، وقبل ما تركز اعمل لايك جميل للفيديو ده. يلا بينا نعرف. ترفع كتفك فوق بالشكل ده، تمسك في اي حاجه. انا هنا ماسك في الشبكه، انت ممكن تمسك في عقله معلقه في الباب، في اي حاجه ماسكه فوق بالشكل ده. كف ايدك يكون باصص لفوق بالمنظر اللي انت شايفه ده، وبعدين تاخد رجلك اللي موجوده في نفس الناحيه تقوم واخد خطوه معاكسه بالمنظر ده، عشان ده امر يعمل زي تانية معاكس في مفصل الحوض بالمنظر اللي احنا شايفينه، عشان العضله اصلا بتمسك من اول تحت من هنا. وبعدين بنبدا نلف بوسطنا للناحيه بتاعه الكتف، وبعدين بنتني ظهرنا بالجنب بالمنظر ده، ونزق بايدينا الثانيه الحته لقدام عشان نزود صعوبه الاسترتش. هنحس بعضلات الماجنس انها بتتقطع حرفيا. نثبت في الاسترتش ده لمده 30 ثانيه ونكرره 4 مرات يوميا. ثالث استرتش معانا، ظهري وجعني. الم اسفل الظهر من اكتر الحاجات اللي بنعاني منها يا جماعه. احنا مبتلين بحاجه اسمها الجلوس لفترات طويله، كل وظائفنا بقت قاعده على طول. يعني الاسترتش ده بليز من فضلكم وروه للناس، لان الاسترتش ده لو عملناه هنحمي الناس من الام الظهر جدا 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 ان شاء الله. هو استرتش للناس اللي متابعين ماسل كلينيك، حتى النخاع عارفين العضله دي انا قد ايه يعني مش بنحب بعض. عضله الاليوسوس دي العضله اللي بتبقى ماسكه الفقرات القطنيه، ونتيجه قعدات لفترات طويله بتبقى قافشه، فلما بتقفش وتزعل بتشد الفقرات القطنيه وتعمل لنا الم اسفل الظهر. ازاي نبدا نعملها استرتش؟ هتقعد في الوضع اللي انت شايفه ده دلوقتي، مع المحافظه على وضع الحوض في الوضع اللي بنسميه البوستيريو بيلفيك تيلت، او ان انت تبقى قالب الحوض بتاعك لورا. طبعا ما تبقاش طالع لقدام بالمنظر اللي احنا شايفينه ده، عشان ده بيخلي الاسترتش يروح على حاجات ثانيه احنا مش عايزينها. مع ان انت بتكون مطلع قدم رجلك لبره بالمنظر اللي احنا شايفينه ده، بيزود الاسترتش صعوبه، ودي حاجه بتفيدك اكتر. وتثبت في الوضع ده 30 ثانيه وتكرره 4 مرات يوميا. رابع استرتش من اعظم استرتشات موجوده على الاطلاق، وهو استرتش لعضله البايريفورمس او اللي بيسموها العضله الكمثريه. العضله دي خبيثه جدا، ويلا نعد مع بعض هي ليه مش حلوه. العضله دي لو شدت وتنشنت بتعمل لنا عرق النسا الكاذب. متخيل؟ ممكن واحد يجي له وجع اعصاب وتنميل في رجله ويقول لك بس انزلاق غضروفي، واللي يقول لك عرق نسا، واللي يقول لك نتيجه تنشنه في العضله الكمثريه القبيحه السيئه. لا نعمل لها استرتش ان شاء الله دلوقتي ونعرفها غلطها. ده غير ان العضله دي لما بتتنشن بتاثر على ميكانيكيه حركه مفصل الحوض وبتعمل لنا مشاكل ثانيه كتير. ازاي نبدا نعمل لها استرتش؟ هتبقى قاعد جميل جدا بالشكل اللي احنا شايفينه، ظهرك مفرود جدا ودي اهم حاجه، رجلك مفروده قدام. هناخد الرجل اللي احنا عايزين نعملها استرتش نحطها فوق الرجل الثانيه بالشكل اللي احنا شايفينه، وبعدين نبدا بظهرنا اللي احنا محافظين على استقامته كده نميل لقدام. الميل ده بيكون جاي من مفصل الحوض مش من مفصل الظهر. ظهرك مفرود وبتميل بس لقدام. اول ما تبدا تعمل كده هتحس العضله دي او هتحس ان اعلى الفخذ من ورا بيتقطع حرفيا. تعرف كده ان انت بتنشن صح على عضله البايريفورمس او العضله الكمثريه. تثبت في الوضع ده بطل 30 ثانيه وتكرر
وبتكرره 4 مرات يوميا. عايز تزود الاسترتش ده كمان صعوبه، بايدك المعاكسه للرجل اللي انت بتعمل لها استرتش، ابدا حضنها كده ناحيتك عليك، هتحس العضله بتتقطع حرفيا. خامس واخر استرتش معانا من اعظم استرتشات موجوده على الكوكب، وهو استرتش العضلات الخلفيه او الهامسترنج، اللي لما بتقفش بتعمل لنا مشاكل كتير، وللاسف بتقفش كتير لان احنا قاعدين لفترات طويله. تقعد برضه على الارض بالشكل اللي احنا شايفينه، رجلك اللي انت ما بتعملهاش الاسترتش بتاخدها في وضع 8 بالشكل اللي احنا شايفينه، وتبدا رجلك الثانيه تفردها جامد جدا. عايز فرد كامل في الركبه مع فرد كامل في الظهر، وبعدين تاخد مشط رجلك عليك لقدام. هتحس لحظيا على طول ان عضلات رجلك من ورا، العضلات الخلفيه او الهامسترنج اللي بنتكلم عنها، بيحصل لها استطاله. طيب انت عايز تزود الاسترتش ده صعوبه اكتر، هات اي فوطه عندك، حزام، مصليه، ايا كان حاجه بتقدر تستخدمها، وتحطها بالشكل ده وتشد مشط رجلك عليك اكتر مع الحفاظ على ظهرك. المفروض حرفيا هتحس العضله دي بتتقطع. بتثبت طبعا في الوضع ده 30 ثانيه وبتكررها 4 مرات يوميا. بس كده يا ابطال، دول كانوا اعظم 5 استرتشات على الاطلاق من وجهه نظري. طبعا لو حافظت عليهم هتحمي نفسك من اصابات كتيره جدا، ولو اوريدي متصاب فطبعا سلامتك الف سلامه الاول، واعمل الحاجات دي هتفرق معاك جدا جدا في الاصابه بتاعتك. لو استفدت من الفيديو اكيد لازم تشيره عشان نبدا نفيد بيه اكبر عدد ممكن من الناس، وما تنسوناش في دعوه حلوه كده، يا رب يخفف عننا جميعا الالام. كان معاكم دكتور حازم طارق، اشوفكم الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.